Okay، جهزت ال CrossFit. اليوم رح اشتغل على ال CrossFit، وعندي هدول كمان بدي اعمل فيهم exercises، وال yoga mat مشان اعمل شوي stretches. فرح حدد لحالي بين 40 دقيقة والساعة تقريبا. Okay حلوين، الساعة 6:30. رح اخد حبتين مغنيسيوم. باخدها انا شوي على بكير، مش قبل النوم، لانه بحس لما باخدها مباشرة قبل التخت بتعمل لي وجع بالعضلات. فلما باخدها على بكير قبل بكم ساعة من وقت النوم، ما بحس بأي أعراض، بكون كتير مرتاحة نايمة. ده تاني لتر من المي اليوم. اليوم شوي تأخرت بشرب المي، اللي من الساعة 10 لفعليا قبل بنص ساعة عم بشتغل بدون توقف، قاعدة على كرسي المكتب. فبس خلصت حسيت اني دبقت من مشاكل العالم، فأخدت shower. والصبح مثل ما شفتوا كمان عملت رياضة، بس كان على بكير، كانت الساعة 7:30 الصبح. وهلأ بدي أحضر الوجبة الرئيسية. اليوم أكلت 2 من البيض، ولادي حضرون مسلوقين، بس ما لحقت أولاً صور، وبعدين نسياني صور لأنه إلي زمان صراحة ما عملت vlogging، فشوي شوي بدي أرجع للروتين. للعشاء اليوم ال plan نعمل سمك مشوي بالفرن، وحده قرنبيط كمان مشوي مع زيت الزيتون. Okay، عندي هون 3 أنواع من السمك، مديتهم على الصينية. نضيف ملح الهيمالايا بالأول، okay، بابريكا حلوة، هلا رح احط شوي من الكمون المطحون، okay، عصير حامض، وأخيرا رشة زيت زيتون صغيرة، وعلى الفرن. قطعت القرنبيط ومديتهم على الصينية، وكمان قطعت وحدة باذنجان. هلا رح اضيف لهم ملح ورشة زيت زيتون فوقهم كمان، ورح فوتهم على الفرن. هلا كمان رح احط لهم شوي من البابريكا الحلوة، بحب طعمتها انا بكل شي. Okay، اليوم بتعرفوا موقفة شتاء. هلا من شوي صحيت، بدي اطلع طل على الملفوف اللي زرعتهم، لانه في شي عم ياكلهم وانا ناطرتهم مناطرة، لان بدي استخدمهم بالعصير. فروح نطلع عليهم ونشوف شو فينا نقطف اليوم. شوفوا كمان السلق ما شاء الله بده تقطيف كمان. شوفوا حتى هاي اللي برا في شي عم ياكلها، حقطف هاي. Wow wow، شوفوا شو صار فيها. امبارح كان شكلها مثل هيديك، اكلوها اليوم. ماني شايفة شو عم ياكلها، لانه انا هيدا الباب بسكره بالليل، مش عارفة، فما بعرف اذا بخليها يكملوها هاي، ويخلوا لي هيديك ما يقربوا عليها. عندي هون السلق كمان، هدول بركي بنقطفهم بكرة. Okay. هذه كمان شوي مأكولة. هاي الباذنجان هون طالع وحدة كمان، وهون ما بعرف إذا مبينين عليكم. هيدي فليفلة كمان حاملة ورد كتير، بس هدول السلق لازم قيمن. بس هدول كمان فليفلة. هدول شمام حملة ورد، بس بعد ما طلع شي بعتقد. كمان هدول خايفة شي ياكلهم، ما بعرف إذا عندهم وقت ليكبروا صراحة، لأنه بتحسوا الجو صار خريفي. رح خليها لهي ورح قطف هدول اللي برا. هنسكر الباب. هذه بدها تنظيف، ليوم التنظيف. وكمان رح اقطف التاني لانه بعد فيها تكبر اكتر، بس ما بدي خاطر فيها، حتى لو راس صغير بستفيد منه. Okay. وقعتهم بالارض. Okay، هيدي وجبة رئيسية لليوم. انا ما بحب غير السالمون، فحطيت سالمون لإلي بس، قرنبيط وباذنجان. هلا اذا ماشيين معي، لازم تحطوا نص الصحن سلطة خضراء او خضار ورقية مطبوخة او غير مطبوخة مثل ما بتحبوا. انا ما باكل كل يوم شيء اخضر، بس عشان ال oxalate، لانه مضر مشاني. فبحاول يوم ايه يوم لا، اني اخد شيء اخضر او عصير اخضر حسب المتوفر عندي. فاليوم رح يكون بس خضار صليبية وبروتين. حلوين، وهيك انتهى نهارنا. شكرا لمتابعتكم. اليوم وقفت على الميزان، مع انه ما المفروض اعمل هيك، المفروض باخر الاسبوع، بس نازله نص كيلو بيوم واحد. طبعا هيدا مي، اليوم ما في شمس، فنسبة المي بتنزل بجسمي. لما بتطلع الشمس وبتشوي بالدنيا بيحبس جسمي مي. فمبسوطة انه هذا تشجيع عالي، النص كيلو هاي، بس ما رح زين بقى غير ليخلص الاسبوع، which is تلاتة بخبركم.